شو رايك بال event اليوم؟ أول مرة بندعى عليه للاحتفال. مبسوطة إنه أنا بدبي. بتمنى يكون حلو والتقى بكثير مشاهير ومخرجين ومخرجين، ودايما دبي هي بتعمل أهم وأحلى احتفالات بالوطن العربي.